أبناء التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نقدم لكم إن شاء الله الدرس الأول في مادة العلوم الفيزيائية للسنة الثانية إعدادي. ويأتي هذا الفيديو ضمن سلسلة من الفيديوهات التي سوف أقوم بإنجازها في المواد العلمية في المستويات الإعدادية والثانوية على حد سواء. والذي دفعني إلى إنجاز هذا الفيديو أو هذه الفيديوهات عامة هو واحد المشكل عويص الذي أصبح يعاني منه أبناؤنا التلاميذ، وهو مشكل الفرنسة في المواد العلمية. فهذا القرار أو هذا القانون الجديد الذي تبنته الحكومة، وهو قانون عن فرنسة المواد العلمية، أصبح هاجسا ومشكل كبير بالنسبة للتلاميذ، وخصوصا التلاميذ الذين تلقوا تعليمهم في المؤسسات العمومية، اللي تميز بأنها كتعطي واحد تكوين ضعيف في مادة اللغة الفرنسية. فعموم التلاميذ كنلقاو عندهم مستوى الفرنسية ضعيف نسبيا. إذا اللي غادي يجيو يقراو المواد العلمية باللغة الفرنسية تما غادي يلقاو واحد العوائق وواحد المشاكل صعيبة بزاف. لهذا فكرنا باش إن شاء الله نديروا هذه الفيديوهات كمساهمة منا لحل هذا الإشكال العويص، لأن الضعف في اللغة الفرنسية غادي ترتب عليه بطبيعة الحال واحد الضعف أيضا في المواد العلمية، وبالتالي غادي يلقاو التلاميذ الأبناء ديالنا واحد الصعوبة في الولوج إلى المعاهد العليا وإلى المدارس العليا اللي منها كيتخرجوا الأطر العليا للدولة والمهندسين والأطباء وغيرهم. فهذه فقط مساهمة مني إن شاء الله لتقديم حل نسبي لهذه المشكلة، ومساعدة أبنائنا التلاميذ على فهم واستيعاب المواد العلمية. كما تلاحظون شعار القناة هو أو اسم القناة وهو أيضا شعارها العلم للجميع. فإن شاء الله هذه الفيديوهات غادي تتيح للجميع، جميع التلاميذ بمختلف أطيافهم، أنهم يستافدوا وأنهم يفهموا جيدا المواد العلمية. لماذا؟ لأن غادي نقدم هذه الدروس باللغة الفرنسية ثم سأشرح باللغة العربية حتى يفهم الجميع. فابقوا معي أحبابي التلاميذ. La leçon d'aujourd'hui est intitulée L'air qui nous entoure، يعني الهواء من حولنا. Alors, premièrement, l'atmosphère terrestre، يعني الغلاف الجوي الأرضي. Une atmosphère est une couche gazeuse qui entoure un astre، يعني الغلاف الجوي هو طبقة غازية التي تحيط بكوكب ما، لأن ماشي غير الأرض فقط اللي عنده أتموسفير، وإنما عدد من الكواكب حتى هي عندها l'atmosphère. L'atmosphère terrestre est une couche d'air qui entoure la Terre sur une épaisseur moyenne de 1000 km environ. يعني الغلاف الجوي الأرضي terrestre كتعني الأرضي. الغلاف الجوي الأرضي هو طبقة من الهواء تحيط بالأرض، qui entoure la Terre يعني تحيط بالأرض، بواحد السمك ديال 1000 كيلومتر تقريبا. يعني السمك ديال الطبقة هذه ديال الغلاف الجوي هو تقريبا 1000 كيلومتر. Deuxièmement, les différentes couches de l'atmosphère terrestre، الطبقات المختلفة للغلاف الجوي. On distingue dans l'atmosphère 4 couches successives، يعني في الغلاف الجوي عندنا 4 طبقات متتابعة. السميات ديال الطبقات هي كالتالي: la troposphère، la stratosphère، la mésosphère et la thermosphère. باللغة العربية هي كما كتقرا بالفرنسية تماما. التروبوسفير، الستراتوسفير، الميزوسفير، ثم الترموسفير. Troisièmement, le rôle de l'atmosphère terrestre، يعني الدور ديال الغلاف الجوي الأرضي. Notre atmosphère a 4 rôles importants pour notre vie. الغلاف الجوي عنده 4 الأدوار أساسية ومهمة للحياة ديالنا. Elle nous apporte le dioxygène nécessaire à la vie، يعني هذا الغلاف الجوي هو الذي يمدنا بثنائي الأكسجين اللي هو أساسي وضروري للحياة. Alors le dioxygène كتعني هي ثنائي الأكسجين. Elle nous apporte des rayons ultraviolets، UV كتعني ultraviolets du soleil grâce à la couche d'ozone qu'elle contient. Alors elle nous protège بمعنى تحمينا des rayons UV، des rayons ultraviolets تحمينا من الأشعة فوق البنفسجية
يعني du soleil grâce à la couche d'ozone qu'elle contient. هاد الأشعة ديال الشمس اللي هي ضارة للحياة، يعني هاد طبقة الغلاف الجوي فيها واحد الطبقة سميتها الأوزون، وهي اللي كتحمينا من هذه الأشعة الضارة. Elle nous protège des météorites qui brûlent avant de toucher le sol. Alors les météorites هما النيازك. فهذا الغلاف الجوي يحمي الأرض من النيازك اللي كتحترق قبل ما كتوصل للأرض. Quatrièmement, elle régule la température terrestre. يعني بفضل هذا الغلاف الجوي الحرارة يعني ديال الأرض يعني كتكون واحد الحرارة اللي ملطفة وما كتوصلش لواحد لي ليميت اللي هي خطيرة للحياة على الأرض، فهي شنو كدير كتنظم الحرارة ديال الأرض. 4. Les caractéristiques des couches de l'atmosphère terrestre. يعني الخصائص والمواصفات ديال مختلف ديال الطبقات الأربع ديال الغلاف الجوي الأرضي. فغادي نبداو بالتروبوسفير اللي هي الطبقة الأولى. La troposphère est la couche atmosphérique la plus proche du sol terrestre. Alors هاد الطبقة هي الطبقة ديال الغلاف الجوي الملامسة لسطح الأرض. Elle a une épaisseur d'environ 10 km. عندها واحد السمك ديال 10 كيلومتر تقريبا. La troposphère est la couche où nous vivons. Alors troposphère هي الطبقة اللي كنعيشو حنا فيها، حنا والكائنات الحية جميعها. Cette couche contient 90% de la totalité de l'air contenu dans l'atmosphère et toute la vapeur d'eau. يعني هذه الطبقة كتحتوي على 90% من كامل الهواء ديال الغلاف الجوي. وحنا كنعرفوا بأن الهواء فيه جوج غازات هما ماشي دو غاز فقط، وإنما هادو هما اللي مهمين بزاف، هما غاز الأكسجين وغاز الأزوت. يعني الأكسجين فيه تقريبا 21%، وغاز الأزوت فيه تقريبا 78%. يعني كتبقى داك 1% هي ديال باقي الغازات، وهي الغازات النادرة. يعني 90% ديال الغازات ديال الغلاف الجوي تقريبا كاينه في الطبقه الاولى، في الطبقه ديال التروبوسفير. وبالنسبه لبخار الماء اللي هو لا فابور دو، يعني في التوتاليتي ديالو في كامل بخار الماء كاين في الطبقه الاولى. C'est dans cette couche que se déroulent les principaux phénomènes météorologiques, les orages, les pluies, etc., qui permettent un climat variable. يعني في هذه الطبقة الأولى تروبوسفيروي اللي كتم فيها مختلف التحولات والتغيرات المناخية. كاع الظواهر المناخية كاينين في الطبقة الأولى، يعني عواصف ورياح وأمطار وغيرها، يعني كتكون في الطبقة الأولى فقط. وهذه التغيرات هي اللي كتسمح بيرميت ان كليما فاريابل، هي كتمكن باش كنحصلوا على واحد المناخ يعني متنوع على سطح الأرض. La température décroît avec l'altitude. بمعنى الحرارة كتبقى تنخفض مع الارتفاع، يعني تقريبا الحرارة فوق سطح الأرض في واحد المعدل ديال 15 درجة، كتبقى غدا وكتنخفض حتى كتوصل ناقص 56 درجة في أعلى الطبقة. Deuxième couche, c'est la stratosphère. Alors, la stratosphère est au-dessus de la troposphère. يعني الطبقة الثانية اللي كاينة فوق التروبوسفير. Son épaisseur est de 40 km. يعني السمك ديال الطبقة هو 40 كيلومتر تقريبا. Cette couche ne contient aucun nuage. يعني هذه الطبقة خالية من السحب تماما. يعني كاع التغيرات المناخية كتم فقط في الطبقة الأولى، أما الطبقة الثانية فهي ليس فيها أي تغيرات مناخية وهي خالية من السحب. C'est dans la stratosphère qu'on trouve la couche d'ozone. يعني في هذه الطبقة ديال الستراتوسفير كاينة طبقة الأوزون. Cette dernière est essentielle à la vie sur Terre. هذه الطبقة هي أساسية وضرورية للحياة فوق الأرض. علاش؟ car elle absorbe la majorité des rayons solaires ultraviolets. لأنها كتمتص معظم الأشعة الشمسية فوق البنفسجية اللي كما قلنا سابقا بأنها ضارة للكائنات الحية. La température augmente lorsqu'on s'élève dans la stratosphère jusqu'à 0 degré. يعني بعكس الطبقة الأولى اللي الحرارة كتنخفض مع الارتفاع، هذه العكس ديالها، يعني الحرارة كتبقى غادا وكترتفع من ناقص 56 درجة في أسفل الطبقة
حتى كتوصل 0 دوغري 0 درجة في أعلى الطبقة. Troisième couche, c'est la mésosphère. Alors, la mésosphère correspond à la troisième couche de l'atmosphère. هي الطبقة الثالثة في هذا الغلاف الجوي. Elle se situe entre 50 et environ 80 km d'altitude. يعني الطبقة فين كاينة على واحد الارتفاع ديال 50 حتى ل 80 كيلومتر مع يعني بالنسبة لسطح الأرض. Au-dessus de la stratosphère. Elle se trouve يعني فوق مباشرة فوق stratosphère. La température décroît avec l'altitude jusqu'à moins 90 degrés. يعني الحرارة كتنخفض مع الارتفاع. شحال ما ارتفعنا في الطبقة الحرارة غدا وكتنخفض حتى كتوصل ناقص 90 درجة. La mésosphère est la couche la plus froide de l'atmosphère. الميزوسفير هي الطبقة الأكثر برودة في الغلاف الجوي. يعني قلنا في الطبقة الأولى الحرارة كتنخفض مع الارتفاع، في الطبقة الثانية الحرارة غدا وكترتفع، في الطبقة الثالثة الحرارة غدا وكتنخفض. يعني كترى واحد النوع من الاختلاف من طبقة لطبقة، مرة كترتفع مرة كتنخفض. يعني وبالتالي في الطبقة الرابعة اللي هي الترموسفير الحرارة اش غيطرى ليها العكس ديال الطبقة اللي قبل منها، وهي أنها غتبقى غدا وكترتفع مع الارتفاع. Alors cette couche اللي هي الترموسفير la quatrième couche est située au-dessus de la mésosphère. هي الطبقة الرابعة وهي فوق طبقة الميزوسفير. Dans cette couche la température croît avec l'altitude. كما قلنا الحرارة غدا وكترتفع مع الارتفاع jusqu'à une valeur de l'ordre de 1000 degrés puis se stabilise. يعني الحرارة في الطبقة غدا وكترتفع حتى كتوصل لواحد 1000 درجة سلسيوس، ومن بعد داكشي كتستقر. الإضافة الأخرى اللي مكتوباش عندنا هنايا اللي كتعلق بهذه الطبقة هي أن كل الاتصالات اللاسلكية الفضائية كتتم على مستوى هذه الطبقة. يعني الأقمار الاصطناعية كيطلقوها العلماء في هذه الطبقة في طبقات الترموسفير. Maintenant, on va passer à un autre grand titre dans cette leçon. Les mouvements de l'air dans l'atmosphère terrestre. حركة الهواء في الغلاف الجوي. Alors في هذه الفقرة غادي نتعرفوا على نوعين من الحركة ديال الهواء. كاين الحركة العمودية وكاين الحركة الأفقية. الحركة العمودية هي لو موفمون فيرتيكال دو لير، الحركة العمودية للهواء. والحركة الأفقية للهواء هي لو موفمون اوريزونتال دو لير. غادي نفهموا شنو هما الأسباب اللي كتأدي لهذه الحركة العمودية وثم الحركة الأفقية. الوغ العامل الأساسي في هذه المسألة هو الحرارة. إلا خدينا منطقة مثلا فيها الحرارة منخفضة، غادي تشوفوا معايا دابا الشكل اللي على الشمال أغوش، يعني اللي بالزرق، تسمى عندنا اون زون ا باس تمبيراتور، يعني كتكون فيها مثلا حرارة منخفضة. إذا في هذه المنطقة كيكون الهواء بارد، والهواء البارد كيكون دائما ثقيل. l'air froid toujours il est lourd. على داكشي l'air froid il descend كيهبط. المنطقة اللي فيها الحرارة منخفضة الهواء كينزل من الفوق للتحت. فلما الهواء كينزل كيعطينا واحد المنطقة ديال الضغط مرتفع، une zone à haute pression. كنرمزوا لها بالحرف A حيت كتسمى أونتي سيكلون. أونتي سيكلون بمعنى منطقة ضغط مرتفع. نشوفوا دابا الجهة اللي أدروات اللي على اليمين، une zone à haute température، مثلا واحد المنطقة فيها حرارة مرتفعة. هاد المنطقة كيكون فيها الهواء ساخن، وكنعرفوا بأن الهواء الساخن كيكون ديما خفيف، على داكشي اش كيطرى ليه كيطلع الفوق. الوغ l'air chaud augmente. نعطيكم واحد المثال باش تفهموا هاد النقطة مزيان. داك البالون اللي كيطيروا به في السماء كيركبوا فيه الناس وكيطيروا به، باقي لحد الآن كيستعملوا بعض الناس. إذا في وسط داك البالون كتلاحظوا واحد بحال شكل بوطاغاز، كتلقى واحد العافية. الوغ ديك العافية شنو هو الدور ديالها اللي كتكون في وسط البالون؟ هي أنك كتسخن الهواء اللي كاين داخل البالون. علاش كتسخنو؟ باش كيولي خفيف، وبالتالي ملي كيخفاف داك البالون كيطير وكيطلع في السماء الفوق. إذا الهواء الساخن دائما كيطلع الفوق. لما كيطلع داك الهواء الفوق كنحصلوا على منطقة ضغط منخفض، لأن داك الثقل ديال الهواء كينقص حيت الهواء كيطلع الفوق. إذا كنحصلوا على منطقة ضغط منخفض، une zone à basse pression. كنرمزوا لها بالحرف دي حيت كتسمى اون فرونسي ديبريسيون، بمعنى منطقة ضغط منخفض.
الوغ فهمنا دابا شنو هو العامل اللي كيأثر على حركة الهواء يعني بشكل عمودي سواء نزولا أو لا صعودا. العامل اللي هو الحرارة، لا تمبيراتور. الوغ الآن غادي نحاولوا نشرحوا الحركة الأفقية للهواء. إذا بكل بساطة الحركة الأفقية للهواء كتعطينا ما يسمى بالرياح، لو فون. إذا لو فون شنو هو؟ سي ان موفمون اوريزونتال دو لير. كيفاش كتكون هاد الرياح؟ كتكون أساسا لما كتكون عندنا منطقتين عندهم واحد الضغط متفاوت، منطقة فيها ضغط مرتفع ومنطقة أخرى فيها ضغط منخفض. إذا لما كتكون عندنا منطقتين بهذا الشكل كيطرا واحد الحركة ديال الهواء أفقيا انطلاقا من منطقة الضغط المرتفع نحو منطقة الضغط المنخفض. يعني le vent c'est un mouvement de l'air à partir d'une zone à haute pression vers une zone à basse pression. دونك هذا بكل بساطة هذا هو اللي كيفسر لنا تكون وحركة الرياح. أحبابي التلاميذ، وصلنا إلى نهاية الفيديو. كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان. تابونوا معايا في لاشين، وما تنساوش ديروا لايك للفيديو، واللي عنده شي تعليق شي سؤال ولا شي ملاحظة ولا شي استفسار مرحبا. وإلى هنا أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.